إذا في الفيديو نعطيكم السوليسيون ديال l'exercice 1. l'exercice 1 nommé le composé suivant. إذا كيفما تلاحظوا الكومبوزي A اللي هو CH3 liaison CH double liaison C liaison OH liaison CH double liaison CH liaison CH liaison BR C double liaison O liaison H. إذا هذا هو الكومبوزي A. المطلوب أننا نعطيو لو نون ديال هاد لا موليكول، يعني الاسم ديال هاد الجزيئة. إذا يعني في البدايه قبل ما نعطي يعني لو نومونكلاتور خصني نكون عارف يعني يعني لي فونكسيون اللي كيتواجدوا في هاد الجزيئه. اذا كما كتلاحظوا لي فونكسيون اللي متواجدين في هاد لا موليكول هي OH هي لا فونكسيون الكول، وعندي BR اللي هو لا فونكسيون الوجينو، وعندي سي دوبل ليزون او ليزون اش. اذا هاد لا فونكسيون كتسمى الديد. اذا هاد لا موليكول فيها 3 فونكسيون، عندي OH وعندي BR وعندي سي دوبل ليزون او اش. اذا عندي فونكسيون الكول، فونكسيون الوجينو، فونكسيون الديد. اذا عندي 3 فونكسيون. اذا بين هاد 3 ديال لي فونكسيون شكون هي لا فونكسيون برينسيبال؟ اذا باش نعرف لا فونكسيون برينسيبال خصني نكون عارف هذاك لو كلاسمون ديال لي فونكسيون باغ اوردر دو بريوريتي. اذا خصني نكون عارف الترتيب ديال هذوك المجموعات المميزه او الوظائف يعني حسب الهيمنه بريوريتي. اذا في هذاك الطابلو يعني اللي شرحنا في الشابيتر ديال النومونكلاتور، يعني الفونكسيون الاولى اللي كتجي في الترتيب هي اسيد كاربوكسيليك، 2 اللي كتجي من موراها هي استر، 3 الوجينور داسيل، 4 اميد، 5 نيتريل، 6 aldéhyde، 7 cétone، 8 alcool، 9 thiol، 10 amine، 11 éther-oxyde، 12 composés halogénés. إذا هادو هما لي فونكسيون يعني اللي درسناهم. إذا هادو هما لي فونكسيون اللي في هاد المستوى في هاد النيفو. إذا كيفما تلاحظوا باش نعرف لا فونكسيون برينسيبال كنشوف لي فونكسيون اللي عندي في هاد لا موليكول. عندي OH، عندي فونكسيون الكول، عندي BR كومبوزي الوجيني، وعندي سي دوبليزون او اش هي لا فونكسيون الديهيد. اذا عندي الالديهيد وعندي الالكول وعندي الالوجينو. اذا لا فونكسيون برينسيبال هي اللي كتكون يعني في الاعلى، يعني الالديهيد. اذا لا فونكسيون برينسيبال هي الالديهيد، وهاد لي دو فونكسيون يتسموا لي فونكسيون سكوندير. اذا هما كيتعتبروا سبستيسيون. اذا مني كنحدد لا فونكسيون برينسيبال و لي فونكسيون سكوندير كنشوف اذا لي زانساتوراسيون اللي عندي في هاد لا موليكول هما هاد لي دو دوبليزون. من بعد كنحدد لا شين برينسيبال. اذا خصني نكون حافظ يعني هذوك المعايير باش كنحدد السلسله الرئيسيه، لان يعني فيهم 5 ديال الشروط. لا شين برينسيبال خصها تكون دوا كونتونير لا فونكسيون برينسيبال. اذا حنا عرفنا بان لا فونكسيون برينسيبال هي لا فونكسيون الديهيد. يعني في هذه الحاله لا شين برينسيبال خصها تكون كتضم هاد لا فونكسيون برينسيبال. الشرط الثاني لا شين برينسيبال دوا كونتونير لو نومبر ماكسيموم دو ليزون مولتيبل. ليزون مولتيبل هما ليزون دوبل و ليزون تريبل. في هاد لا موليكول عندي غير ليزون دوبل. اذا لا شين برينسيبال خصها تكون كتضم لا فونكسيون برينسيبال هي الديهيد، ولا شين برينسيبال خصها تكون كتضم اكبر عدد من الروابط المتعدده هما ليزون دوبل و ليزون تريبل. الشرط الثالث لا شين برينسيبال دوا تيتر لا بلو لونغ بوسيبل، اي ان السلسله الرئيسيه خصها تكون اطول سلسله ممكنه. يعني هاد اطول سلسله ممكنه يعني فيها لو بلو غران نومبر داتوم دو كربون، فيها اكبر عدد من ذرات الكربون. اذا الا طبقت هاد الشروط كامل، والشرط الرابع نزيدو الشرط الرابع لا شين برينسيبال دوا كونتونير لو نومبر ماكسيموم دو دوبليزون، والشرط الخامس ال دوا بورتي لو نومبر ماكسيمال دو سبستيسيون. اذا الا طبقت هاد الشروط نلقى بان لا شين برينسيبال هي هذه. كما تلاحظوا هذه هي لا شين برينسيبال. من بعد مني كنحدد لا شين برينسيبال كندير نيميروطاسيون دو لا شين برينسيبال. دائما اول شرط في النيميروطاسيون يعني لو نيميرو لو بلو بتي doit être attribué à la fonction principale. إذا أنا نعطي أصغر رقم للكربون ديال الفونكسيون برينسيبال. إذا نبدأ 1 2 3 4 5 6 7. إذا درت نيميروطاسيون. من بعد كندير كنعطي نومونكلاتور. إذا لو نون ديال لا موليكول كيتكون من 4 بارتي. لا بروميير بارتي هي سبستيسيون، من بعد كتجي لا شين برينسيبال، من بعد لا تروازيام بارتي هما هذوك لي 3 تيرمينيزون ان و ان و ايغريك ان او، و لا كاتريام بارتي هي ديال لا فونكسيون برينسيبال. اذا نبدا بالسبستيسيون هما الاولين. اذا هذه هي لا بروميير بارتي. السبستيسيون هما هادو او اش و بي ار في هاد لا موليكول، غير في هاد لا موليكول. هذه هي الحاله ديال هاد الجزيئه. لي فونكسيون سكوندير كتعتبروا سبستيسيون.
اذا كيف ما تلاحظوا عندي دو سبستيسيون، عندي او اش و بي ار. اذا باش غادي نبداو واش ب او اش ولا ب ار؟ هنايا لي سبستيسيون يعني كيترتبوا باغ اوردر الفابيتيك. كنشوف او اش ملي كتكون سيكوندير كتكون سميتها هيدروكسي، و بي ار سميتها برومو. اذا في هيدروكسي الحرف الاول في هيدروكسي هو اش، وفي الحرف الاول في برومو هو بي. اذا يعني اللي عندي السبستيسيون اللي غنديرو الاول هو اللي عندها اول حرف في لوغدر الفابيتيك. نقارن اش و بي. اذا لا قارنت اش و بي نلقى بان بي كتسبق اش في لوغدر الفابيتيك. اذا ا بي سي يعني كنكتب هذوك الحروف، يعني الا ما عرفتيش كيفاش شكون اللي كيسبق تكتب الحروف ا بي سي دي او اف جي اش الى اخره، وتقارن بي مع اش تلقى بان بي كتسبق اش في لوغدر الفابيتيك. اذا غنبداو برومو هو الاول. اذا غندير دو برومو، هاد كندير 5 البوزيسيون ديال هاد السبستيسيون 5 تيري هيدروكسي. اذا 5 تيري هيدروكسي. دائما كنفرق ما بين الرقم يعني والاسم ديال هذيك السبستيسيون بتيري. اذا دابا ساليت من لا بروميير بارتي هي السبستيسيون اللي قلنا كيترتبوا يعني باغ اوردر الفابيتيك. ندوزو دابا لا دوزيام بارتي هي لا بارتي ديال الراديكال لا شين برينسيبال. اذا كما كتلاحظوا عندي 7 ديال الذرات ديال الكربون. اذا لو راديكال اللي كيناسب 7 الذرات ديال الكربون هو ابت. وكندير من بعد كندوز لا تروازيام بارتي هما لي 3 تيرمينيزون ان و ان و ايغريك ان او. اذا عندي في 3 وفي 5 عندي دي ان 3.5 دي ان، يعني عندي 2 دوبليزون. من بعد كندوز لا كاتريام بارتي هي لا بارتي ديال لا فونكسيون برينسيبال. لا فونكسيون برينسيبال قلنا بان هي الالديهيد. اذا الالديهيد مني كتكون برينسيبال عندها دو نون، عندها جوج ديال الاسماء على حساب الكربون ديالها. هذا الكربون هذا الكربون كيتسمى الكربون الوظيفي او لا لو كربون فونكسيونيل. على حساب الكربون ديال هاد لا فونكسيون واش كيكون محسوب في لاشين برينسيبال او غير محسوب في لاشين برينسيبال. هنايا في هاد الحاله الكربون محسوب في لاشين برينسيبال. اذا مني كيكون الكربون ديالها محسوب في لاشين برينسيبال كتكون سميتها ال. مني كيكون الكربون ما محسوبش في لاشين برينسيبال كتكون سميتها كربالديهيد. اذا هاد الامر مني كتكون برينسيبال. اذا مني كتكون برينسيبال عندها جوج الاسماء، الكربون محسوب في لاشين برينسيبال كتكون سميتها ال، الكربون ما محسوبش كتكون سميتها كربالديهيد. اذا هنايا الكربون محسوب اذا غتكون سميتها ال. اذا هذا هو لو نون ديال هاد لا موليكول. ندوزو دابا الكومبوزي بي. الكومبوزي بي كتكون سي اش 3 ليزون سي اش ليزون سيكل ا 5 ليزون سي اش دوبليزون سي اش ليزون سي اش ليزون سي او 2 اش ليزون سي دوبليزون او ليزون اش. اذا هذا هو الكومبوزي بي. يعني نقوموا بنفس المراحل اللي قمنا فيها في الكومبوزي ا. كنشوف لي فونكسيون اللي كيتواجدوا في هاد لا موليكول. اذا كيف ما كتلاحظوا عندي سي او 2 اش وعندي سي دوبليزون او اش. اذا عندي لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك ولا فونكسيون الديهيد. اذا شكون هي لا فونكسيون برينسيبال؟ هي لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك. اذا سي او 2 اش هي لا فونكسيون برينسيبال ولا فونكسيون الديهيد في هاد الحاله هي فونكسيون سكوندير. من بعد كنشوف لي زانساتوراسيون. عندي غير رابطه ثنائيه واحده في هذا الجزء ا، عندي غير ليزون دوبل وحده. من بعد كنحدد لاشين برينسيبال. اذا كيف ما قلنا بان هذوك الشروط ديال تحديد السلسله الرئيسيه فيها 5 ديال الشروط. لاشين برينسيبال دو كونتونير لا فونكسيون برينسيبال. اذا هذه هي لا فونكسيون برينسيبال. الشرط الثاني لاشين برينسيبال دو كونتونير لو نومبر ماكسيموم دو ليزون مولتيبل، يعني الروابط يعني الثنائيه والثلاثيه. لاشين برينسيبال دو être la plus longue possible، يعني في اكبر عدد من الذرات ديال الكربون. والشرط الرابع لاشين برينسيبال دو كونتونير لو نومبر ماكسيموم دو دوبليزون، يعني فيها اكبر عدد من الروابط الثنائيه. واخر شرط هو خصها تكون فيها اكبر عدد من لي سبستيسيون. اذا الا طبقت هاد الشروط غنلقى بان لاشين برينسيبال هي هذيك كما كتلاحظوا. اذا من بعد كندير نيميروطاسيون. دائما كنعطي الكربون ديال الفونكسيون برينسيبال اصغر رقم. اذا انا نبدا من 1 2 3 4 5 6. اذا كيف ما كتلاحظوا هذه هي النيميروطاسيون ديال هاد لاشين برينسيبال. من بعد كنشوف يعني
كنشوف لي سبستيسيون. كنبدا بلا بارتي 1 هي لا بارتي ديال لي سبستيسيون. اذا لي سبستيسيون اللي عندي في هاد لا موليكول هما هاد السيكل A5 وعندي هاد سي دبليو او اش هي لا فونكسيون الديهيد، هي سكوندير في هاد الحاله لانها يعني تواجدت في جزيئه كتواجد فيها لاسيد كاربوكسيليك، والاسيد كاربوكسيليك يعني سابقه الالديهيد. اذا عندي دو سبستيسيون. اذا باش نبدا نكلاسيهم باغ اوردر الفابيتيك. اذا كما كتلاحظوا هاد السبستيسيون اللي هو الاسم ديالو سيكلوبينتيل، يعني الحرف الاول هو سي، وعندي سي دبليو او اش اللي هي لا فونكسيون الديهيد وهي سكوندير. اذا ملي تكون سكوندير كتكون عندها جوج ديال الاسماء على حساب الكربون ديالها. الكربون ديالها واش محسوب ولا غير محسوب في لاشين برينسيبال. هنايا الكربون ديال الالديهيد ما محسوبش في لاشين برينسيبال. اذا ملي كيكون الكربون ديالها ما محسوبش في لاشين برينسيبال كتكون سميتها فورميل. الفونكسيون الديهيد على حساب يعني التصنيف ديالها. الا كانت برينسيبال عندها جوج اسماء، عندها ال وكاربالديهيد. كانت سكوندير عندها جوج الاسماء، عندها اوكسو وفورميل. دائما على حسب الكربون واش محسوب او لا غير محسوب. ملي تكون برينسيبال الكربون محسوب ال، الكربون ما محسوبش كاربالديهيد. ملي تكون سكوندير الكربون محسوب اوكسو، الكربون ما محسوبش فورميل. اذا هنايا الكربون ما محسوبش، اذا تكون الاسم ديالها فورميل. اذا نقارن سي مع اف. اذا سي كيسبق اف، اذا غنبدا هاد السبستيسيون هو الاول. اذا ندير نبدا دائما بلا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، غنبدا باسيد هو الاول، ومن بعد غندير 5 سيكلوبينتيل. هذا ندير 2 فورميل. الان ساليت من لا بارتي 1 لا بارتي 1 اللي هي ديال لي سبستيسيون. ندوز دابا لاشين برينسيبال. لاشين برينسيبال فيها 6 ذرات ديال الكربون، اذا اكس. ومن بعد كندير لا تروازيام بارتي هي لا بارتي ديال لي تيرمينيزون ان و ان و ايغريك ان. اذا ندير البوزيسيون ديال الدوبليزون 3 ان، ومن بعد ندير ويك. اذا لا فونكسيون الجزيئه اللي فيها لاسيد كاربوكسيليك كتبدا باسيد وكتسالي بويك. اذا هذا هو لو نون ديال هاد لا موليكول. ننتقلوا الان الى الفيديو الموالي.